عائلتي الكريمة، يسعدني بلي راكم هنا ورانا كاع ملمومين. ومن هذا المنبر بغيت ن profiter ونلعبوا اللعبة اللي تزيد تلم في الشمل تاعنا كيما الاجانب. اللعبة سموها نفوته لك ولا لا، والقوانين très سهلة. هذا تليفوني غادي ساعة ساعة يصوني لواحد فيكم، انا bien sûr نعرف لكم ونفوت لكم ذاك البنادم، وانتم عندكم الخيار تردوا عليه ولا لا. نستقبل اول اتصال. الو، واه واختي دقيقة، عمتي الكزانه تاع سيتي بيري قالت لك في شحال ما شفناك ماكش كاتباني، نفوتها لك ولا كي عرضتوني الفطور عرفتها ما تحترمونيش. تقلقيش عمتي normal. الو واختي ما نقدش نفوتها لك دروك، ما تقدش ما تبقاش تهضر معاك مول العين ان شاء الله. تحبس التليفون كاع ما بغاش يحبس. الو، واه مصحة احتجاز المجانين اللي يلعبوها ضربهم جن كل يوم. على بالي على ما راكم عرفتها. مرت عمي فوتهم لك ولا لا؟ الو، واه صح دقيقة، خالي ال notaire راه غيعيط لك، قال لك الورث تاعك وتاع خواتاتك، كرش امك ما جابتش غير كمارتك، هو نفوتها لك ولا لا؟ جيت اخر زمن هذا. يا تحسب راني نخدم في ال centre d'appel. الو، واه مركز احتجاز الافاعي والثعابين، خاصكم السم تاع اكبر لفعه في العالم. دوك نفوت لكم ميمه صح، هاكي ميمه نفوتهم لك ولا لا؟ هاد ال numéro نعرفه. وا طاطا ça va شهر امك قالت لك روحي نشوفك شوية وجهك كاع تلفني، راكي تضلي عند احلام، نفوتها لك ولا لا؟ الو نعم مركز الرجولة. واه واه نيشان دقيقة خويا مركز الرجولة قالوا لك راك تخلي اختك تروح تشري في بلاصتك وانت تقعد راقد، راه فيك طاقة انثويه زائدة، يا الببونه تاع هما قالوا يا الببونه تاعنا، نفوتهم لك ولا لا؟